مرحبا بكم جميعا، أرجو أن تكونوا بخير وفي أتم الصحة والعافية. هذا أول فيديو أقدمه على قناتي وأنا سعيدة جدا بمشاركته معكم. اليوم سأقدم لكم ملخصا لأول من هو أختارها، وآمل أن تنال إعجابكم وتستمتعوا بالقصة. فلنبدأ. تبدأ القصة بالبطلة وهي تقول: أنا إليسا روبن. في الحقيقة اسمي الحقيقي كان سيونيونا، فتاة في العشرين من عمرها تحب قراءة الروايات الرومانسية والفانتازيا. لم أتخيل يوما أنني سأجد نفسي في هذا العالم الغريب. لم يمض الكثير على لحظات الذعر والهلع التي شعرت بها حتى أدركت تماما الموقف الذي وجدت نفسي فيه. لكن مع الأسف حادث السيارة أنهى كل شيء. لم أتصور أنني سأبعث في جسد شخص غريب وفي عالم رواية قرأتها من أجل المتعة فقط. أنا الآن في جسد إليسا روبن، إنها أم الشخصية الشريرة في الرواية الأصلية. بدأت أفهم الآن أن هذا ليس مجرد حلم أو كابوس، أنا هنا في هذا العالم حقا. وفي الرواية الأصلية كانت إليسا قد نشأت في عائلة دوق، لكن الحب كان غائبا عنها. كانت يتيمة تنقصها العاطفة، وهذا قد جعلها ضعيفة أمام ريتشارد، زوجها الشرير الذي اعتمدت عليه كليا، وفي النهاية أخذ حياتها. بينما كانت تتجه البطلة رفقة خادمتها إلى غرفة والد ريتشارد، كانت تفكر أنه نظرا لأحداث القصة الأصلية فإليسا ستموت خلال 10 سنوات. هناك قررت بعزم أن كل ما عليها فعله هو تغيير هذا المستقبل الفجيع. كانت تقول أن ألبرت والد ريتشارد قد مر بحادثة مفجعة السنة الماضية، خسر خلالها زوجته وابنه. بعدما تقابل الذوق وإليسا بنظرة حادة قال لها: تزوجي، فهذا هو السبب الوحيد الذي يجعلني أضيف شخصا غير مهم إلى عائلتي. كانت تفكر البطلة في نفسها: أجل، هذا السبب الذي سيجعل الذوق الوحيد للمملكة يتخذ شخصا مثلي ابنة في القانون، طفلة متبناة من عائلة فقيرة. ففي الأصل والد إليسا توفي منذ 3 سنوات، ووالدتها أيضا توفيت قبل أيام في حادثة كانت إليسا الناجية الوحيدة فيها. طفلة يتيمة لا تملك عائلة تستطيع الاعتناء بها، لهذا اختارني. كان ينظر ألبرت إلى إليسا بنظرة فخر واعتلاء، قائلا: كل ما عليك فعله هو أن تنجبي طفلا، ويمكنك الاستمتاع بكل ما يحققه زوجك. رغم كل ما قاله ألبرت، ظل وجه إليسا خاليا من التعابير، لكن في الحقيقة كانت تصرخ بداخلها من الصدمة قائلة: لقد أصبحت بالغة فقط مؤخرا، وأنت الآن تتحدث عن إنجاب الأطفال؟ تقول إليسا: انتابني شعور سيء للغاية. أظن أن حياة الذكور مريحة أكثر. أقصد أن الرجل يعيش ويستمتع بالعائلة السعيدة التي تعمل على تكوينها زوجته. قاطع المحادثة خادم ألبرت قائلا: تعرض الذوق الصغير إلى هجوم من قطاع الطرق في طريقه إلى هنا، لهذا سيتأخر في القدوم. ثم رد عليه الذوق وهو يطفئ سيجارته: لا يجب أن يتواجد أي قطاع طرق في الطريق إلى هنا. هل كان يجب عليه اتخاذ طريق الجبل؟ على كل حال، أظن أنه سيصل هنا ليلا. ثم فكر بينه وبين نفسه أن ريتشارد ليس سعيدا بهذا الزواج. سأل الذوق إليسا أن توقع على وثيقة الزواج، فبدا التردد والصدمة على وجهها وهي تفكر في قرارة نفسها أنه لا يزال هناك 10 سنوات على موت إليسا في القصة الأصلية. متسائلة: ماذا لو لم أنجب الأطفال ولم أكن متشبثة ومهووسة بريتشارد خلال هذه الفترة؟ ثم قالت: حسنا، لنعش في منزل الذوق بسعادة، وربما أستطيع جمع الكثير من المال عندما أطلق. ثم وقعت الوثيقة وهي على يقين أنه ليس هناك ما يمكن التراجع عنه. وبهذا أعلن القس أن إليسا وريتشارد أصبحا زوجا وزوجة، وتمنى لهما حياة زوجية سعيدة. توجهت إليسا إلى جناحها الذي ستقيم فيه، ونظرت مندهشة من روعة الجناح وجماله. ثم ارتمت في سريرها والبهجة تعلو وجهها. تساءلت إليسا عن غرابة الهدوء الذي يعم المكان، ثم قالت: لا بأس إن لم يأتي اليوم. ريتشارد الذي توفي قبل بداية الرواية، أنا لا أعلم كيف هي شخصيته، والأحداث التي أتذكرها ليست جيدة. أرجوك لا تأتي. هكذا أغمضت عينيها نائمة. استيقظت إليسا على صوت الرياح متسائلة: من الذي أتى؟ ثم نظرت في رعب وهلع إلى ريتشارد الذي غمرها بنظرة حادة ومخيفة.
بينما إليسا ترتجف من الخوف، تساءلت: من أنت؟ لكن الكلمات لم تخرج من فمها من شدة ذعرها من هذا الشخص الغريب بالنسبة لها. نظر ريتشارد إليها بنظرة اشمئزاز قائلا: صغيرة جدا. ثم التف ليغادر المكان لينصدم بالباب المغلق، ثم ضربه بقوة قائلا: يا لهم من أوغاد. كانت إليسا ترتجف خوفا في الجانب الآخر، وفي نفس الوقت تتساءل إن كان الفتى هو ريتشارد. وفجأة يتحرك الهواء بشدة وتغلق النافذة، وهنا أدركت إليسا أن هذه هي قوة عائلة روبلين، القوة التي يتوارثها أفراد العائلة فقط، القدرة على التحكم في الرياح. تحكي لنا إليسا أنه في القصة الأصلية ريتشارد وابنه هانس هما أحد ورثة هذه القوة، ثم تساءلت إن كان سيكسر الباب بقوته بينما كان ريتشارد يستشيط غضبا ويتوعد بقتل الجميع. اختبأت إليسا داخل فراشها بعدما نظر إليها ريتشارد بعيونه الغاضبة، لكنه في الحقيقة توجه إلى الأريكة واستلقى لينام كأن شيئا لم يحدث. عندما رأته إليسا هكذا تساءلت قائلة: إنه زوجي على كل حال، هل يجب أن أقول له شيئا؟ ثم قالت والغرابة تعتري وجهها: مرحبا أيها الذوق الصغير، أنا إليسا، ومن اليوم أصبحت إليسا روبلين. رغم محاولتها التحدث إليه إلا أنه لم يعر كلامها أي اهتمام وتجاهلها كليا. ظهرت معالم الغضب على وجه إليسا التي استنتجت من الموقف أن ريتشارد هو حقا فظ جدا. في صباح اليوم التالي توجه ريتشارد إلى مكتب جده وهو غاضب جدا، يطلب منه إلغاء الزواج، لكن الذوق رفض قائلا: لا يمكن إنهاء وعد قدم أمام الإله. رد عليه ريتشارد بغضب: أنا لم أقم أبدا بوعد كهذا. رد الذوق قائلا: أتريد إلغاء الزواج؟ ألم تحب وجهها؟ فأنا أرى أنه رغم سنها الصغير إلا أنها جميلة جدا. أم أنك تريد أن تكون مثل والدك، مهتما بالمشاعر ولا تريد الزواج من شخص لا تحبه؟ هل هذا ما في الأمر؟ لم يرد ريتشارد على سؤال جده، فواصل الذوق قائلا: لهذا يجب عليكما أن تظلا معا إلى أن تصبحا راشدان. أما في الوقت الحالي فيجب على كلاكما التفكير في موضوع الوريث، وبعد ذلك يمكنك الزواج من أي امرأة تحبها. لا أهتم أبدا. استشاط ريتشارد غضبا وأطلق العنان لقوة الريح خاصته التي بعثرت كل أوراق الذوق الموجودة بالمكتب. فرد الذوق: أنت الوريث الوحيد لعشيرتنا، وعلى عاتقك واجب إتمام السلالة. كل ما تملكه الآن تملكه لأنك وريثي، وإن لم تستطع إتمام واجبك كوريث فأنت لا تستحق هذا المنصب. رد عليه ريتشارد بكل غضب: هذا المنصب هل طلبته يوما؟ ليس لدي أي مشاعر لتلك الفتاة الصغيرة، لذا لا تتركها في غرفتي. بينما كان يهم بترك المكتب اصطدم بإليسا التي وجهت كلامها للذوق قائلة: هل ناديتني؟ رد الذوق: ريتشارد، ادخل أنت أيضا، فقد سمعت أنك لم تشارك في أول وجبة بعد الزواج. هنا تساءلت إليسا في نفسها قائلة: عند التفكير بذلك فالخدم قد أخبروني أنه تقليد للمتزوجين حديثا، حيث يتوجهان لإلقاء التحية معا على من هم أكبر سنا في العائلة ويتناولان وجبة فطور معا. أكدت أنه بعد استيقاظها كانت وحيدة في الغرفة، والذوق لم يكن حاضرا أيضا وقت الفطور، فاعتقدت أنه لا بأس. قاطع تفكيرها الذوق قائلا: لقد كنتما في نفس الغرفة لبعض الوقت، لهذا يجب أن تكونا على معرفة بعضكما البعض. يجب عليكم فقط التقرب أكثر. رد عليه ريتشارد بغضب: لقد كنت واضحا بأني لا أريد أن أشارك الغرفة معها. فرد الذوق: الزوج والزوجة يجب أن يشاركا نفس الغرفة. غادر ريتشارد المكتب بعدما أغلق الباب بقوة، وهنا الذوق أخبر إليسا أن معلما سيحضر من الغد ليعلمها عن الكتاب الذي أعطاها إياه، وأخبرها أنه عليها أن تتعلم بجد لتستطيع خدمة رئيس العائلة القادم. فردت إليسا: نعم سيدي، وهي تقول في نفسها أن الكتاب لا فائدة منه. بعدما غادرت الغرفة بدت عليها تعابير التعب وعدم الرغبة قائلة: هل علي حقا تعلم هذا؟ حل الليل واتجهت إليسا إلى غرفتها مع بعض الخدم، وهي قلقة قائلة: حقا لا أريد القدوم هنا. فتحت باب الغرفة متسائلة: إنه ليس هنا اليوم. لكنها لاحظت أرجل ريتشارد الظاهرة من على الأريكة. قالت في نفسها:
تلك لم تكن محادثة بين جد وحفيده. حسنا، كما يقول المثل: عدو عدوي صديقي. ثم قالت: هي أيها الدوق الصغير، لقد كنت مشغولا البارحة، أليس كذلك؟ سوف أقدم نفسي مجددا، أنا. فقاطعها ريتشارد قائلا: مزعج جدا. لم ترد عليه إليسا، لكنها كانت غاضبة جدا وتقول في نفسها: إن التنين الأسود يبدو في مزاج سيء جدا اليوم. قالت بعد ذلك: لتصبح على خير. وغادرت وهي تتحدث بصوت منزعج: هل كان من الصعب قبول ترحيبي؟ إنك ضيق التفكير. بعد ذلك اليوم بدأت رسميا الدروس المخصصة للدوقة، دروس التطريز والآداب اللازمة وغيرها من الدروس المملة. تقول إليسا: رغم ذلك، بعد انتهاء هذه الدروس فهي حرة لما تبقى من اليوم، وهكذا تستطيع قراءة الكتب المفضلة لديها. تقول أن مكتبة الذوق كبيرة جدا وفيها مختلف الكتب المتنوعة، وبالنسبة لشخص غريب عن هذا العالم، هذا المكان يساعدها كثيرا في التأقلم، وأصبحت المكتبة المكان المفضل لديها، تقضي فيه معظم وقتها. تقول إليسا أنها سعيدة جدا من كل شيء في منزل الذوق، وإن كان هناك شيء ما يزعجها حقا فهو حقيقة علاقتها بريتشارد. توجهت إليه وعلامات الغضب تظهر على وجهها. يجب علينا العمل من أجل خطة طلاقي، لكن يبدو أنني. وقبل أن تكمل كلامها قاطعها ريتشارد قائلا: فقط اذهبي للنوم. قالت إليسا: أنا لن آكلك أو شيء من هذا القبيل، لنذهب لننام معا بنفس السرير. ثم أكملت والبهجة تعلو وجهها: أمسك يدي ولنذهب للنوم. انخض ريتشارد وهو يفكر أنها قامت بنفس الشيء اليوم بالمكتبة، فقد تقدمت لوضع غطاء عليه بينما كان غافيا. نظر إليها ريتشارد متسائلا: هل طلب الذوق منك هذا؟ هل تحاولين إغوائي؟ انخضت إليسا من كلمة إغواء، ثم قالت: أظن أنك تسيء فهم الأمور، ليس لدي أي شيء مشترك مع الذوق. رد ريتشارد وعلامات الاستفزاز تعلو وجهه: ولما سأصدقك؟ فكرت إليسا أن علاقة الذوق بريتشارد ليست جيدة على الإطلاق، ثم قالت: يجب أن تكون على دراية بأنه بالنسبة لشخص خسر كلا والديه وليس لديه مكان يذهب إليه، وقد كان الذوق من أحضرني هنا. رد عليها ريتشارد: أنا على دراية بجميع الأكاذيب، وغالبا ما تكون الأمور العائلية هي الأكثر عرضة للكشف. انخضت إليسا من ردة فعله المفاجئة، متسائلة إن كانت عدم قدرته على الثقة بأي شخص تعود لحقيقة أنه عاش حياة مليئة بالكذب. ردت عليه إليسا بنظرة حادة قائلة: اعتقدت أنه بالمقارنة بترك طفلة في ال12 من عمرها تعيش وحدها في الشارع، العيش هنا سيكون أفضل. لهذا قبلت هذا الزواج. رد ريتشارد بلا مبالاة: هل علمك الذوق طريقة الكلام هذه لتقومي بإغوائي؟ ردت إليسا الغاضبة: إن كنت تعتقد بأن ذلك صحيح، فحتى لو حاولت إغواءك كل ما عليك فعله هو عدم الوقوع في ذلك. تذكرت إليسا القصة الأصلية، وأن هذه المملكة قد تأسست على يد 4 عائلات كبيرة: عائلة تتحكم في الرياح، وعائلة تتحكم في النار، والثالثة تتحكم في الأرض، والأخيرة تتحكم في الماء. تقول إليسا أنه عندما تم تأسيس المملكة اجتمعت العائلات ال4 معا لتحديد منصب الإمبراطور، ومن بينهم فقط العائلة المتحكمة بالنار والعائلة المتحكمة بالرياح تقدمتا لهذا المنصب. بعد محادثات كثيرة تم تنصيب عائلة النار في منصب الإمبراطور، وبهذا كان على عائلة الرياح أن تلعب دور الحارس حتى لا تقوم هذه العائلة باستعمال القوة بطريقة خاطئة. لكن العائلة المالكة كانت تطمح لنفوذ أكثر، وقد كان طمعهم في جمع العائلتين معا. بهذا أراد الإمبراطور تزويج ابنته الأميرة لريتشارد. تقول إليسا لريتشارد: لهذا أحضرني الذوق هنا لمنع حدوث هذا. وأكملت كلامها: إلا إذا كنت تريد الزواج من الأميرة. بعد سماع كلامها قال ريتشارد: كنت أعتقد أنها غبية، لكنها ليست سيئة. ثم أكملت إليسا بكل عزم: ما أردته منك ليس أطفالا أو منصب الذوقة. أرجوك حافظ على هذا الزواج حتى أكبر. سوف أغادر هذا المنزل بمجرد أن أصبح راشدة. وبهذا قبل ريتشارد طلبها، آملا أن تحافظ على وعدها. في صباح اليوم التالي
استيقظ ريتشارد ليجد إليسا تحضنه بشدة. احمر وجهه من الخجل قائلا: اعتقدت أنها أرادت فقط إمساك يدي. انظر كيف تلتصق بي الآن. بعدما رأى إليسا البريئة ترتجف من البرد، قام بوضع غطاء عليها وهو منزعج من الوضع. من هنا تذهب بنا الأحداث إلى إليسا بعدما استيقظت وهي تتذمر من عدم قول ريتشارد مرحبا لها في الصباح. قررت أخيرا أنها ستظل في الغرفة لقراءة كتب التاريخ. بينما كانت إليسا تقرأ الكتب مستمتعة، رأت خادمة صغيرة وهي تقوم بأعمال التنظيف، وتبدو وكأنها ستقع في أي وقت من فوق الكرسي. قالت إليسا بينها وبين نفسها: كان اسمها آنيا على ما أعتقد. ليس من واجب طفلة صغيرة القيام بكل هذه الأعمال لوحدها. هذا يعني أنها تتعرض للتنمر. ثم أغلقت كتابها غاضبة بشدة. كيف يمكن التنمر على طفلة صغيرة هكذا؟ سوف أتأكد من ندمهم على ذلك. هكذا نكون قد أنهينا الجزء الأول من القصة. سنتقابل عما قريب إن شاء الله مع الجزء الثاني. شكرا لكم ومع السلامة.